عليكم ورحمة الله. كيف الحال؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. اليوم غنقدم لكم ان شاء الله السفوف او سلو، على حسب كل واحد شنو كيسميه. كيلو الزنجلان نقيته مزيان وغسلته وعدلت واحد المنديل وعدلته فوق منه حتى شتاف، عاد دخلته الفران يتحمر. هنا عندي كيلو د اللوز، عملت واحد الطنجره فيها الماء حتى غلاو، ديك الساعة عدلتو فيهم. ملي جبت واحد الحبة شفتها كتقشر صافي، ديك الساعة جبتو قشرته، ديك الساعة غسلته وعدلته حتى هو كذلك ينشف في واحد المنديل، وديك الساعة قليته في الزيت. واللوز نفس الطريقة والكاوكاو نفس الطريقة د اللوز. هنايا عندي 5 دراهم د النافع او 5 د المعالق كبارين، حيت دابا تبارك الله مع الاثمنه طلعات ما بقيناش كنعرفوا المواد شحال كيعدلوا. المهم هنايا 5 د المعالق معمرين كبارين د النافع، هنايا عندي 5 د المعالق كبارين حبه حلاوة انا قلبتهم. هنايا عندي 3 د الجوزات، عندي 4 د المعالق كبارين د القرفه، عندي الزبدة عندوبه ونخلطه مع زيت المائدة، عندي نص كيلو سكر glacé، وعندي هنايا الطحين 2 د الكيلو حمرته. ثم اما حمروه في الفرن الزنقة وحمروه في الفرن، ولا حمروه في المقله اللي كنعدلو فيها الخبز، ثم اختاروا اللي بغيتو. ملي تحمروه ضروري تغربلوه باش ما يبقاش بكويرات. انا باقا عاد غادي نغربلو وغادي نطحن هاد المواد، هاد المكونات عاد غنطحنو. الزبدة ملي نعدلوها الذوب ضروري نزولو لها الوجه ديالها. نص د الكمية د اللوز غير هرمشتها والنص طحنتها. اما بالنسبة للكاوكاو طحنت كيلو كامل مزيان. وهنايا والزنجلان طحنت غير نص د الكمية، ها هي مطحونه والنص ها هي. دي الجوزه 3 محكوكين، هذه حبه حلاوة ديك 5 المعالق كبارين، هذا النافع 5 المعالق كبارين طحنتهم، وهذه 5 المعالق د القرفه، وهذه المسكه حره قبيصه د المسكه الحرة، وها الزبدة بعد ما ذوبتها، وهذا ديك 2 د الكيلو د الطحين اللي غربل اللي حمرناه وغربلته، ها هو مخدرت. صافي. وهنايا كتخلط مزيان باش كتخلط لقمة مع بعضها، كتدخلها. بالنسبة للوز اللي مهرمش غنخليوه هو الاخري، هو الزنجلان. صافي وكتخلط الكل مزيان. هنايا عندي نص كيلو د سكر glacé. صافي هنا ضافت سكر glacé المكونات اللي عندنا في البنين. هنايا عملت 4 د الزبدة و4 د الزيت، زيت المائدة. شوف الا ما وجدناش. دابا كتعجنو مزيان مزيان مزيان، كتدخل فيه ديك الزبدة والزيت. المهم لي غنوريكم النتيجة النهائية. اللي بغى يجيه كثار معلك يزيد الزيت. حتى هي ضافت هنايا، زادت الزيت. جاها باقي خصو شوية زيت وزادات. صافي فيها هو بعد ما وجد. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه، شهية طيبة. اللي باقي ما جربوا، ما اللي جربوا بصحته.